السلام عليكم، مرحبا بكم مع سيدي مولاي. اليوم ديتكم مزرعة spéciale من اكبر مزارع تاع نجمه الارض في الفيتنام، بالك تعتبر هي الكبيرة كاع من باب الكمية اللي عندها. رانا في واحد 30 كيلومتر على la Chine، ما قعدناش 30 كيلو ولعلو رانا في واحد 2000 1250 كما قالوا. واعرة الحالة. نروح نوري لك عفسه بالك ما اول خطره حيشوفوها الجزائريين. تبعني. هذه نجمة الارض، حنا نعرفوا كاع نجمة الارض جهة نعرفوها كاع صح. نجمة الارض هذه هاي كيفاش تجي، روح شوف كيفاش تجي، شوف كيفاش تجي خضرة. هاي شوف، هاي هذه ناشفة وهذه خضرة. هنايا خاوتنا هنايا فهمونا كيف واش راهم يديروا بها. هنا راهم يطيبوها واحد 4 سوايع، يطيبوها واحد 4 سوايع باش ما تفسدش، راك فاهم؟ parce que لو كان يحطوها direct يخافوا، يقول لك هنا بلي c'est un climat tropical، يخافوا بالك تصب الشتاء تفسد لهم كاع السلعة تاعهم. واش يديروا؟ يطيبوها واحد 4 سوايع حتى 5 سوايع، ومن بعد هاتيك شوف يعمروها في الخيشات كيما راك تشوف هنا. اروح شوف مازال سخونة، شوف هنا، شوف مزيته وسخونه، ريحه ولا اروع. هاي شوف.